Bonjour mes amis, vous allez bien aujourd'hui? Moi, ça va bien. Votre prof de français, Carole. Vous êtes prêts? Moi, je suis prête. هلا صرت منيحة لأنه من يومين كان كتير عم بيجعني سنة. Ma dent, j'avais très mal à la dent. Et je suis allée chez le dentiste. يعني أنا رحت زرت طبيب الأسنان. ولما فحص لي أسناني quand il a ausculté mes dents قال لي إنه في عندي des caries يعني تسوس. تعرفوا من وين بيجي التسوس؟ أكيد من بقايا الأكل إذا ما فرشينا منيح أسناننا. وأنا أخذت قرار بدي فرش أسناني كل يوم 3 مرات، وأهم شيء من بعد الأكل. علمني إنه لازم فرش كتير منيح أسناني mes dents. Je dois me brosser les dents après les repas، يعني من بعد ما آكل فما يبقى بقايا أكل على أسناني. وقال لي لازم تستعملي بروس أدان الفرشاية، واللي هي كتير مهمة بتساعد لنشيل الأوساخ، بس كمان لازم نستعمل دانتيفريس. وهيدي الكلمة أنا علمتكم إياها بالحلقة الماضية. دانتيفريس يعني معجون أسنان. تعرفوا إنه هو معجون يعني دو لا بات، من هيك بنقلها دو لا بات دانتيفريس. شوفوا ليه بات، لأنه هي هيك على شكل معجون، يعني هو مش سائل مثل العجينة. أكيد أنتوا كلكم بتفرشوا أسنانكم، حتى البيبي الصغير لما بيطلع عنده اون سيل دان ببلش يفرشوا له إياها. وريحة الدانتيفريس ريحة كتير طيبة، عادة بيكون ريحة النعنع، بيعطي كتير انتعاش للنفس، بخلينا نوعى الصبح، ومن بعد ما ناكل أكيد كمان بخلينا نرجع نحس إنه صار فينا نرجع نحكي مع الناس ونحس إنه أسناننا نضاف، وأسنان هيك بضل لونهم كتير حلو. دونك دانتيفريس ودان ودانتيست وبروس أدان كلها كلمات بسمع فيها دان، وكلمات بتشبه كلمة دان. علمتكم بالحلقة الماضية إنه بنقلهم لي مو دو لا ميم فامي، يعني هن كلمات من نفس العيلة بيشبهوا بعضهم وفيهم شوي من نفس السانس، يعني من نفس المعنى. بس الأهم إنه نحن حلقتنا اليوم عن شو أقولكم أي صون أي فونيم، كمان لو فونيم أن. بهيدي الحلقة كمان رح نتعلم لو فونيم أن، بس رح نشوف الأن يلي بنكتبها بهيدي الحلقة على طول بس بنكتب أو أن، ولا فينا نكتب كمان أو أم؟ شو قولكم؟ نحن فينا نكتب ان اي ان وفينا نكتب ان اي ام. بأي حالة بنكتب اي ام؟ بس نحط بي أو بي من بعدها. برافو. إذن نفس القاعدة لا ميم ريغل، بس يكون عندي ان كمان او ان، إذا عندي وراها من بعدها بي أو بي بكتب او ام وبسمع ان. وهيدا رح يكون محور حلقتنا لليوم. بس بالبداية أكيد أنا رح أذكركم بشكل الأم أو أم مع بعضهم بسمع ورح أذكركم بكل الأحرف. أكيد كلكم ناطرين لهيدي الأغنية l'alphabet français. خلونا نسمعها سوا. Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Le sais-tu? Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Les lettres? Oui. Les connais-tu? A. Avion. B. Bateau. C. Cochon. D comme D. E. Éléphant. F comme fleur. G. Girafe. H. Hibou. I comme il, J comme jus, K kangourou, L comme lune, M mouton, N comme nid, O orange, P comme pomme, Q comme 4, R radis, S serpent, T tortue, U univers, V vélo, W wagon, X Xavier, Y comme yaourt, Z comme zèbre. من بعد ما سمعنا الألفابي فرنسي، هلا صار وقت نشوف كيف نكتب ان او ان او ام. اكيد كتار منكم تعلموا كتير منيح كلمات بالحلقات الماضيه يلي كتبنا فيهم ان او ان. انا بس رح اذكركم. شوفوا او ان مثل اي كلمات؟ une
enveloppe. برافو يلي قالوا enveloppe. enveloppe يعني الظرف. Je mets la lettre dans l'enveloppe. طيب مين بده يعطيني كلمة تانية؟ Une dent. برافو. السن. Une dent. وفي كلمة أنا فرجيتكم إياها ببداية الحلقة. فرجيتكم dentifrice بس ما كتبناها. شو رأيكم نكتبها هلا على الكاييه؟ يلا رح نكتب de la pâte dentifrice. Du dentifrice. Du dent. كأنه عم بكتب dent. Dentifrice. dentifrice تنكتب بالأخير avec C. لأنه أنا بالحلقات الماضية قلت لكم إنه لا لتر C مرات بنسمعها ك ومرات بسمعها س. بهيدي الكلمة du dentifrice بسمع س. du dentifrice. إذا enveloppe, dent, dentifrice هن كلمات بسمع فيهم en, e, n. بس حلقتنا لليوم هي عن en, e, m. ومثل ما افتتحت الحلقة وقلت لكم نفس القاعدة مثل الغاز الماضية. ام بكتبها بس يكون عندي من بعدها أو ب أو ب. برافو. ب و بيان ب. هلأ رح أعلمكم كلمة وحدة تتضمن لو فونيم ان وهي وراها في لا لتر بي. شوفوا la température. كلمة طويلة بس منا صعبة أبداً لأنه أنتم بتعرفوا كل الأحرف اللي فيها. tempé. ليش قلت إيه؟ لأنه عندي E avec accent aigu. Très bien. La température. T-E-M. E-M ensemble. بسمع فيها en. T-E-M. P-E accent aigu. R-A-T-U-R-E. Le E à la fin, je ne le prononce pas trop. ما بلفظه كتير منيح. La température. التمبيراتور هي يعني الحرارة. الحرارة الغرفة. بس بدي اخذ حرارة شيء بقول je prends la température. عادة بنقول 20 degrés, 30 degrés, 37 degrés. تعرفوا انه حرارة الانسان هي 37 degrés. هيك بنكتب 37 وهيك بنعمل اشارة الدغري. 37 degrés سلسيوس. 37 degrés يعني ليكون الانسان بصحة جيدة لازم يكون حرارته 37 degrés. بنقلها لا température. إذا طلعت تسمعوا الماما عم بتقول يي في عنده حرارة، في عنده حرارة يعني حرارته طلعت. هلا en français بدي اياكم تنتبهوا كتير منيح. الكلمة ذاتها بنستعملها للحرارة يلي بناخدها، وإذا عنده حرارة يعني محرور. en français بنقول il a de la fièvre. تذكرتوها هالكلمة؟ تعلمناها بأغنية، أغنية je suis malade. قلت je suis malade j'ai de la fièvre يعني أنا عندي حرارة محرور، حرارتي عالية. en français بدنا نميزهم. la température هي الحرارة، حرارة الغرفة، حرارة المي، حرارة الإنسان. أما إذا كنت محرور بقول j'ai de la fièvre. fièvre هيك بكتب fièvre. fièvre بقول j'ai de la fièvre. j'ai de la fièvre لما بيكون عندي أكثر من 37 38 39 أو 40 دوغري. أنا بدي إياكم تركزوا بكل اللي قلته هلا على كلمة température. température هي كلمة بتتضمن le phonème en وبكتبوا EM لأنه جي la lettre P après. température يعني حرارة، وتذكروا هي حرارة الغرفة أو المي أو حرارة الإنسان. دونك اليوم بحلقتنا رح نشوف عدد من الكلمات تتضمن le phonème en EM، ورح نشوف كلمات تانية كمان تتضمن le phonème EN. هيك بيكون عندكم عدد كبير. بدي اياكم من بعد ما نتوقف بهالفقرة تحضروا الدفتر كتير منيح لأنه رح نتوجه على الإكران ورح نشوف هيدي الكلمات، وحضروا الورقة والقلم. بس هلأ رح أترككم ترتاحوا
مع أغنية بتحبوها كتير وأنا كمان بحبها. Quand je suis malade, je vais chez le médecin. Quand je veux du pain, je vais chez le boulanger. Le boucher vend de la viande et le pharmacien des médicaments. Le berger prend soin de son troupeau. Quelle joie d'aimer son métier. Quelle joie d'aimer son métier. On est de retour nos amis، رجعنا وهلا نحن قدام الإكران. حضرتوا الدفتر والقلم، لو كاييه لو كريون. هلا صار وقت انه نكتب كلمات جداد. ركزوا معي كتير منيح وتذكروا انه حلقتنا عن الفونيم ان ام. اول كلمه شايفينها بدنا نجرب نلفظها. بدي اعطيكم شويه وقت تركزوا عليها منيح وتجربوا انتم تقولوها. عندي لا لتر تي ام انسامبل. شو بلفظون؟ ان. بس انا ليه كتبت ام؟ لانه جي لا لتر بي. اون tempête. Une tempête. بدي أذكركم بالأو avec accent circonflexe، يعني شابو الصغير. علمتكم بالحلقات الماضية إنه بنسمعوا مثل الأكسان غراف. Une tempête. شو شايفين بالصورة؟ شو قولكم يعني une tempête؟ tempête مش يعني رياح، رياح c'est le vent. tempête مش يعني تمطر، تمطر c'est la pluie، il pleut. la pluie المطر. لا tempête هي العاصفة. نحن مثل ما شايفين هيدي البنت واقفة بالعاصفة، بس يكون بذات الوقت في هواء وفي شتاء وفي كتير سقعة، بنقول c'est une tempête العاصفة. en hiver une tempête في فصل الشتاء. لكن بدي ركز كتير منيح على هالكلمة une tempête. بدي أذكركم كتبنا ام لأنه جي la lettre P. une tempête العاصفة. هلا une tempête بنقلها عاصفة. إذا بدي أقول العاصفة بقول la tempête. On peut continuer? Je vais continuer. On passe au deuxième mot. Une pente. La pente هو هيدا المنحدر يلي شايفينه. Une pente. pente هي كلمة فيها EN. EN سوا بسمعهم en. Une pente. منحدر. Une pente. J'entends pas à la fin, je n'entends pas le E. Je ne le prononce pas trop. ما بلفظه كتير منيح. قول une pente. رح تابع الكلمة الثالثة هي un enfant. un enfant يعني طفل. un enfant. شوفوا هلا في كتار منكم رح يتوقفوا، واللي بيركز منيح رح ينتبه ويتفاجأ. رح يقول انه انا قلت enfant، بس أول شي كتبناها EN وبعدين كتبناها AN. صحيح، لأنه أنا بالحلقات الماضية قلت لكم إنه فيني اكتبها EN، بس كمان بتنكتب بعدة وسائل تانية وهي وحدة منهم AN. AN كمان بسمعها من هيك enfant بدي أحفظ إنه بنكتب EN F وبعدين AN وT. enfant هي كلمة بتنكتب بهالطريقة. وبتعرفوا كيف تبطلوا تنسون أبداً؟ الطريقة الوحيدة هي إنه تكتبوها عدة مرات. يعني لما تخلص حلقتنا ويكون عندكم وقت اكتبوا أنفان عدة مرات، هيك بتحفظوها. بس بدي تنتبهوا كتير كتير منيح أصدقائي على اللفظ. كتار من الناس بيسكروا تمهم بيقولوا أنفان، وهيدا الشيء مش مزبوط. إذا سمعتوا حدا قال هيك قولوا له لازم نفتح تمنا ان أنفان. أنفان بس بفتح تمي على الفونيم أن. وبدي أعطيكم معلومة تانية إنه أن فرنسي منقول ان أنفان منقول اون أنفان. يعني إذا عندي صبي مذكر مثل اللي شايفينه بالصورة منقول له ان أنفان، وإذا كانت فتاة صغيرة منقول لها اون أنفان كمان. الاثنين بيصلحوا ماسكولين اي فيمينين. أنفان طفل. أما الكلمة الثالثة فهي كلمة كتبناها. نحن شو شايفين؟ ترمومتر أو ميزان حرارة.
شو بيعطيني لو ترمومتر؟ بيعطيني أكيد لا تمبيراتور، يعني درجات الحرارة. منقول إذا كتير مسقع بتكون درجات الحرارة عالية أو واطية. كتير واطية، il fait froid tout le temps. La température est basse. أما إذا كان شوب il fait chaud. La température est plus élevée، يعني أعلى. كل ما كان الرقم أكبر كل ما يعني شوب، وكل ما كان الرقم أصغر يعني كل ما كان برد. بنقول لا température. température طويلة شوي. نرجع منعيدها. لا température الحرارة. température كتبتها avec EM لأنه جي لا lettre P. Je continue. الكلمة اللي ما قبل الأخيرة l'avant dernier mot، نحن شو شايفين؟ ناس. منقول شفت ناس. ناس منقول لهم les gens. les gens يعني الناس، ودايما هيدي الكلمة elle est au pluriel. بنقول j'ai vu des gens dans la rue، يعني شفت ناس على الطريق. j'ai vu des gens dans le salon، شفت ناس بالصالون. الأشخاص الناس اللي بنشوفهم بنقول لهم les gens. les gens بعد مرة gens، وأنا عندي لا lettre G. كتار منكم أكيد تذكروا إنه G مع E بلفظوا ج. pour prononcer ج شو لازم حط بيناتهم؟ لا lettre U. برافو. مثل une guêpe، تتذكروا؟ une guêpe حطيت G مع E تقدر ألفظ ج، لأنه إذا عندي G مع E بلفظ ج. les gens ناس. أما آخر كلمة هي مزبوط ساعة، بس نحن ما أكيد ما عم نشوف لا مونتر لأنه تعلمنا هيدي الكلمة، وبنعرف إنه مونتر كلمة رح تبدأ أكيد avec la lettre M. أنا شايفة M شي؟ لا، أنا شو شايفة أول حرف؟ T. le temps. le temps يعني الوقت. time بالإنجليش. le temps يعني الوقت. بس قول le temps passe vite، يعني الوقت يمر بسرعة. le temps. وكمان هيدي الكلمة بتنطبق بالفرنسي على الطقس. quel temps fait-il aujourd'hui؟ quel temps fait-il يعني كيف الطقس اليوم؟ كمان فيني استعملها إذا سمعتوها بهالجملة بتكون بتعني إنه كيف الطقس اليوم. il fait beau temps. il fait beau temps. beau يعني الطقس جميل. il fait mauvais temps يعني الطقس عاطل. بيكون في عندي tempête يعني عاصفة. temps temps تشبه شوي tempête، بس بدي اياكم تحفظوا شغلة غريبة شوي، انه le temps هي كلمة اكيد singulier يعني مفردة، بس بحط لها اس، ولازم احفظ انه بحط اس. اس بالاخير ما بلفظهم. رح ارجع اقرا لكم الكلمات كلهم، واليوم الكلمات شوي صعبين. أول كلمة كانت العاصفة. عاصفة une tempête. حطيتوا الأكسنت سيركونفلكس؟ je continue. تاني كلمة كانت المنحدر une pente. تالت كلمة الطفل. طفل un enfant. وقلنا فينا نقول une enfant. الكلمة اللي من بعدها هي la température الحرارة. la température. الكلمة اللي ما قبل الأخيرة الناس بنقول لهم les gens، بنحط لها اس على طول لأنه على طول بنقول les gens. أما الكلمة الأخيرة الوقت time بنقول له en français le temps. وفينا نقول كمان il fait beau temps. احفظوا هيدي الجملة il fait beau temps يعني الطقس جميل. il fait mauvais temps يعني الطقس عاطل. وفيكم كل يوم الصبح بس تقوموا le matin تطلعوا وتشوفوا il fait beau temps و il fait mauvais temps. كتبتوهم أصدقائي؟ بتمنى أنه تكونوا لحقتوهم واستفدتوا كتير منيح. رح أترككم هلأ ترتاحوا بالفقرة الصغيرة وارجع لقيكم au tableau بالفقرة الأخيرة. La température. Le temps. La tempête.
les gens. Un enfant. Une pente. Dans cet exercice, mes amis, on nous demande de relier. طلبوا منا انه نوصل قالوا لنا relie. relie يعني اوصل. بدنا نوصل اكيد الكلمات بالفونيم. عندي دو فونيم ان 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 ام هن مثل بعضهم ان بسمعهم بذات الطريقه بس بكتبهم بطريقه مختلفه. بدي اذكركم انه الاو ام بكتبهم بالكلمات dans les noms avant p et b. بس كمان dans les verbes dans certains verbes يعني بالافعال في عندي افعال تنكتب او ام قدام الام. بس نحن بما انه عم نتعلم هلا كلمات بس علمتكم انه او ام تنكتب قدام بس البي والبي. وني دوفون دي نو كلمات اسماء يعني. جاهزين؟ اول كلمه اون تامبيت. انا اكيد انه عم بسمع تامبيت بس اولكم بدي احط او ان او او ام. اكيد او ام جو ريلي. وانا بحب اكيد دائما انه ترجعوا تكتبوها هيك بتشوفوها الكلمه كلها قدامكم. اون تامبيت يعني عاصفه. لي جون. لي جون الناس او ان برافو لانه في عندي اس وما تنسوا انه لي جون على طول بحط لها اس. الناس. ثالث كلمه ان انفون. انفون في عندي اف دونك او ان. تري بيان انفون. الكلمه اللي من بعدها une pente. برافو او ان pente. او ان لانه عندي تي. الكلمه اللي ما قبل الاخيره لو temps. او ام لانه في عندي بي الوقت. اما الكلمه الاخيره une enveloppe يلي هي او ان. تاخذ او ان لانه ما عندي فيها لا بي ولا بي. برافو ميزامي. بدي اطلب منكم بعد هالاكزرسيس اللي كتير سهل ترجعوا كتير منيح تعيدوهم بالبيت تكتبون كذا مره خصوصا enfant وخصوصا tempête وانفلوب كلمات شوي صعبين. وما تنسوا ابدا تعيدوهم. فيكم تعلمون لاخواتكم الصغار هيك بيتعلمون معكم ببلشوا يحفظون من هلا. وتواصلوا معنا اكيد على facebook.com/مدرستي 77 kids. au revoir. Quand je suis malade, je vais chez le médecin. Quand je veux du pain, je vais chez le boulanger. Le boucher vend de la viande et le pharmacien des médicaments. Le berger prend soin de son troupeau. Quelle joie d'aimer son métier. Quelle joie d'aimer son métier.